يعني ما يصير هيك، انت قلت لي تنجح من السادس واجيب لك بايسكل، صار 13 سنة وراح اتخرج من الكلية وما جايب لي بايسكل، شوكت تجيب لي بايسكل؟ اعصابك وموصلك على بايسكل. يلا شوكت تجي؟ هسه نص ساعة يوصل. يلا انتظر نص ساعة، واذا ماكو ما وصل اقلبها اقلبها اقلبها. استغرب استغرب. يعني وين صار وين صار؟ شوكت تجيب البايسكل؟ ما يدري شوكت تجيب البايسكل. ابا يا ابويا جبت لك اياه. ما اصدق، واخيرا الحلم دم يتحقق. الغزال ابويا، دم الغزال. واخيرا الحلم يتحقق بعد شيكة، 13 سنة شيكة. جبت البايسكل. شيك ابويا تونس. اسود بويا اسود. بغيت ترى مو تكفيك بايسكل. يلحس، اقول لك بويا غاسل تايرات انت وجمباز انت. خادمك ابويا خادمك. اقول لك هذا يعلي. علي ابويا جربه، خذ لك بيت رايح. يرجع لي قدام؟ خذ لك بيت رايح. يرجع لي قدام؟ ابويا ما ادري. تقدم لي ورا؟ حسب السرعة. يلا لا اروح عن بويا في والله. والله ابويا راح اسوي حادث. واخيرا اليوم ما اخلي سوق ما اروح عليه، ما اخلي ما ادري شنو كلها مرة. ابويا لا تمشي 200 نمشي عليك العباس مال حوادث. لك انا على وادي جاجر، هي هو غير بايسكل هو غير ولا انا جايب يمشي هو غير 200. يمشي 20. يلا في مال الله ابويا، في مال الله. الله يا وابويا جاب لي، جاب لك سكوتر. لا جاب لك ابوك، جاب لي حجله. وانت وانت صابونه. انتم شفتوا سجاد جاب له ابوك؟ جاب لي، جاب له بايسكل. ابا نيو اسود يلحس. سجاد بيع بيع. انتوا البايسكل اللي مالي؟ لا ما ابيع، ما ابيع. لا ما ابيع، لا ما ابيع. كافي عود، كافي. ما شايفين بايسكل؟ وهذا اللي يجيب بايسكل بالعراق يتورط، بس الساعات تركض وراه. خبل ايش بيكم؟ واقف عمو، واقف عمو، واقف واقف. عمو خير. انت مو حمود الكبير؟ اي انا ابن حمود الكبير صحيح عمو. ابوك ايش كبره ايش قده، رجال تعبان وانت تفتر البايسكل. شو ذا شنو شو ما يصير واحد يفتر يعني مثلا؟ عمي روح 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 ساعده، روح ساعده خطيه روح. خليه معلش. روح من طاع الله يحفظك. لا تتدخل عمو، لا تتدخل، لا تضرب. هاي انتم تصيرون صدق كذي والله يا الله. وقف يا وليد عافية وقف. خالة خير شو تريدين؟ خاله ما تجيب لي الصمون فدوى قلبك. خالة ما شنو بي ما حيل عندك؟ والله رجلي مكسرة جوا رجلي، هاي اصطناعيه والله. خالة ما عندك فدوى ولد قلبك يجيبوا لي؟ خالة. والله نايمين 200 بس كيلو. بس بس وقف بس وقف. 200 كيلو والله. ما عندك والله ولد؟ فدوى قلبك جيب. نروح انا وياك؟ خلينا نروح وياك. وين انا قاعد امشي؟ انا قاعد أمشي. لا لا حبيبي انا اروح وياك. هلا ما خالد. خالة فكيت شمكة وعكة وما لقيت صمون كبل الف. لا خالد. يعني خالة كان فاضي، خالة ما تقدر صمون. خالد تفضل جيب لي مي بس مي. بس تفضل بس تفضل كبل الف. كبل تبي يعني انا تورطت منك اشتريت بايسكل كبل. انا على ابوي اشتري بايسكل بالعراق. هات هات. عمان اجيب امري لله. هذا حلو البايسكل اسود واسود. لا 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 والله.